والله أولا معناها حضور جماهيري متميز في هذا اللقاء. يعني دور نهائي بأتم معنى الكلمة، الفريقين الاثنين يبحثوا على انتصار. العربي كان أفضل في هذا الشوط الأول رغم تقدمه في التسجيل في بداية المباراة، بقى على نفس السيطرة وبقى على نفس معناها المجهود ونفس التكتيك اللي بدأ به المباراة. ضغط معناها على فريق الكويت. الشوط الثاني معناها ما زالت المباراة ما انتهاش. الشوط الثاني معناها تحس انه معناها الفريقين الاثنين يعني فريق الكويت اهتز شويه بعد الهدف الثاني، لكن بامكانه ان يرجع في الشوط الاول عفوا في الشوط الثاني. طبعا نتمنى انه باش يبقى على نفس النسق، لانه الفريقين الاثنين النسق يعني في هذا الشوط الاول كان مرتفع شويه نوعا ما، وان شاء الله نشاهدوا معناها حاليا تحروا اللاعبين يعني لبع الفريقين الاثنين 2-0 معناها 2-0 نتيجه معناها ممكن تكون حاصله بالنسبه للفريق العربي، لكن هدف في بدايه الشوط الثاني ممكن يغير المعطيات بالنسبه للكويت. يعني حسابات حاليا المدربين الاثنين عندهم تفكيرهم بين الشوطين، عندهم توصياتهم اللي باش يعطيوها اللاعبين بين الشوطين الاثنين، والله يوفق الجميع. وبالنسبه لاستعدادات المنتخب سايره على شكل ما يرام ان شاء الله؟ والله ان شاء الله احنا حبينا نخليه كل اللاعبين على نفس المساواة بالنسبه للتحضيرات. بالنسبه للاعبين اللي خرجوا من كاس ولي العهد ومش موجودين في الفاينل ولعبوا يوم 12 ويوم 13 يعني من يومين ومن 3 ايام الدوري، كان هناك تدريب البارح وتدريب اليوم، وكل اللاعبين مش ياخذوا يومين راحه يعني يلعبوا اليوم ياخذوا يومين راحه. الحين احنا مخلصين التمرين وان شاء الله 16 و17 راحه ويوم 18 معناها يبدا التحضير الرسمي لكاس اسيا باذن الله. شفنا كلمة المدرب نبيل معلول. يمكن برجع لأحمد السلامي. أحمد يمكن أنت كاتب خبر في جريدة باكر الأنباء، أنت اللي كاتبها، بالنسبة لنبيل معلول أنه صرح أن بداياته راح تكون أو انطلاقته راح تكون من معسكر دبي. نعم، لأنه قال أنه ما عندي وقت، راح يعني اليوم استلم التدريب باكر وبعده في راحة حق اللاعبين، لأن لاعبين الكويت والعربي مشاركين في مباراة نهائية، ففضلنا يعطيهم راحة. حلو. معسكر الامارات على اساس ان من هناك تبدا الانطلاقه الفعليه للتدريبات اليوميه، وانه راح يكون يعني حتى تكلمنا عن موضوع المباريات التجريبيه، راح يلعب مباراه واحده مع المنتخب العراقي. فقلنا له هل كافيه لك هالمباراه هذه؟ قال انا كنت مو مقتنع فيها، لكن لما شفت الجدول شفت الضغط اللي عندي ولازم شلون اهل لاعبين واجهزهم، فضلت انها تكون مباراه واحده على اساس، وكان عنده طبعا مباراه المنتخب الاماراتي، لكن فضل قال لا اكتفي في مباراه واحده على اساس اني اروح في استراليا هناك مباريات تجريبيه قد اخوضها هناك غيرها. لكن بامانه انا قاعد اللي اشوفه في نبيل معلول حاليا ان الرجل عنده مثل ما يقول نوع من انواع الحماس لاثبات وجوده. شلون حسيت بهذا الشيء؟ كاريزما مدرب، اسلوبه في الحوار، تعامله مع وسائل الاعلام، اكتسب من الاخطاء السابقه نقدر نقول. هو اساسا يعني كمحلل في قناه بين سبورت، وايضا مدرب للجيش القطري، وايضا حقق في تونس انجازات وغيره. فقاعد نشوف ان شخصيه المدرب موجوده، متطوره بعد متطوره. لكن شنو المفروض على اتحاد كره القدم؟ انه يعطونا المساحه الكافيه في اثبات وجوده، انه ما يسحبون من صلاحياته، ما يون يفرضون عليه اسماء لاعبين، ما يون مثلا ضغوطات من بعض الانديه ليش ما تاخذ لاعبنا وغيره، يترك له الحكم في اختيار اللاعبين بشكل عام. يعني اليوم مباراه اليوم كان المفروض ان فعلا يتم اختيار منها محمد شراغ، اثبت وجوده اليوم رغم ان محمد بلغ من العمر مرحله متقدمه على اللاعبين المنتخب، لكن عنده عطاء. فالمفروض نشوف ايضا لاعبين الخبره، وايضا نشوف استبعاد بعض اللاعبين. ذكر نقطه مهمه اللي هو راح يصفى على 27 لاعب في استراليا، 4 منهم راح يستبعدهم في استراليا ويبقى على القائمه الاساسيه 23 لاعب. احنا راح تكون عندنا حلقات اكثر بهذا الجانب، جانب منتخب الكويت والاختيارات ان شاء الله. يعني كأس. كابتن احمد، تشوف نوعيه الاهداف اللي قاعد يسجلها في الدوري الكويتي اغلبها تكون من المحترفين، هذا الشيء قاعد ياثر علينا مع المنتخب. نهائي اليوم اهدافه كلها محترفين،
طريقه تشكيل، طريقه صناعه الاهداف، شلون تشوف مقياسين هذول وشلون تشوفهم مع قصدك بعض؟ يعني ياثر على اللاعبين الكويتيين؟ ياثر على اللاعبين الكويتيين والمنتخب ما كان له وجود. هو شوف عبد الرحمن، خلينا نتكلم يعني نتكلم بالصدق والواقعيه مثل ما يقولون. المهاجمين الكويتيين اللي كانوا بالسابق ما قاعد نشوف يعني مثل نوعيتهم موجوده بالوقت الحالي. الهداف أي. يعني قبل لو تقيسه على كل الانديه ترى كل نادي عنده هداف. هداف او اثنين، يعني بيت النازل واحد. عبد الله مو هداف، لاعب النص هداف، هذا خير مثال احمد عسكر وعبد الله بلوشي. هذه شغله ثانيه. احنا نتكلم عن الهدافين ابو هادي. هدافين يعني المواهب اللي موجوده، هذا هني دور الانديه عبد الرحمن، يعني دور الانديه بالمراحل السنيه انك تكتشف اللاعبين. يعني انت لو تبي تتكلم عن هالموضوع هذا نبي نرجع ترى على الكشافين، ونبي نرجع على دوري المدارس، يعني كل هالامور هذه اختفت، مو موجوده الحين. يمكن قبل عبد الرحمن يمكن تذكر وخالد يذكر اللاعب لما كان يروح النادي، هو اعتقد يروح، خالد كان جاهز اللاعب يروح النادي، المدرب ما يتعب عليه، لان اللاعب من لعب الفرجان والسكه مثل ما يقولون كان هو منمي مهاراته وقدراته ويروح النادي. اللي يطلع هداف تلقى يطوف زين، يقلد له مثلا لاعب اي والله كان هو يطوف زين، اللي يطق هيج زين، يشوت زين، اللي يشوت. فهذه امور انا جاي على اللي يشوت. انا عبد الرحمن هذه اختفت يعني للامانه. يعني حتى لو تبي تطالع الحين اللاعب الكويتي، حتى البنيه الجسمانيه ترى مو يلبسون. في لاعبين يلبسون اكسسوار صح. اي والله يعني هذه كلها امور ما قاعد تبرز لاعبينا. زين ايش رايك بهدف تراغ اليوم؟ ما ذكرك بنفسك شيء؟ تراغ لا انت بعد من بعيد ما يحتاج بس تراغ ترى يعني ركنها ركن مو شوت، ركنها ركن صح. ركن مع القوه شوي صح، وصاد الزاويه عدل. حتى جول السيد خلصها. شوفها وينه؟ جول السيد خلصها حسين المسوي. بسرعه جهزوا له جول تراغ. وينه يا احمد؟ احنا ما قاعد نشوف، ما حطيتوا لنا اي هذا هو. ليش؟ شوف يعني تتويج حق جهوده، يعني اللاعب اليوم كان جدا مميز وياب الجول هذا بعد صراحه من بدايه الموسم للحين. يعني الرجل قاعد يقدم مستوى جدا زين. فحرام يعني باختياراته الاوليه انظلم، الحين بدش على كاس اسيا بعدها. يعني هذه بطوله تكون يعني نفس لما تكون لا يعني تكريم خلاص. يعني انت يعني قاعد تقدم زين كمل. تذكر انت شليمي لما كانوا خذوا خالد شيمي شو اسمه دورة الخليج. دورة الخليج حتى هاني ضابط يعني لعب مو صح، خذوا وياه برز مع نادي الظفار، ضم استدعاء المدرب. شوف يعني مو شرط انه والله انا ما اطالع انه والله عمره، لا منو هاللاعب شنو اداءه، اطالع عطاءه شنو عطاءه بالملعب. عبد الرحمن اعطيه حقه صراحه، حرام مظلومه يعني. برد على نقطه الكابتن احمد عسكر ابو عبد الله ذكر عن موضوع اللاعبين الناشئين وتهيئتهم وغيرها. احنا عندنا في قطاع الناشئين في الانديه يمكن في خمول وفي ركود، وفي لاعبين يعني حتى ما يستحقون انهم يكونون لاعبين، قاعد يختارونهم بس يعني تسكير الفراغ وترضيات وغيرها من هالامور. بامانه انا شفت موقف في نادي الكويت عندكم كابتن خالد، يعني اعجبني بامانه. كنت رايح بالصدفه مر عليهم في نادي الكويت، تفاجأت بعدد كبير صراحه متجمعين حول احد الملاعب الصغيره. توقعت انه مباراه او هوشه واحده من الاثنين ما في ثالث لهم، لكن تفاجأت ان هذول اولياء الامور جايين يتابعون عيالهم الصغار في نادي الكويت بكميه كبيره وبعدد كبير يفوق التوقعات. وشفت يعني شيء مو طبيعي، اعتقد المواليد 2007 2008 فشفت في تواجد لاولياء الامور، في متابعه. باقي الانديه تروح تلاقيها خرمس ماكو شيء. اللاعبين الموجودين اوزان الطول وغيره، فتتفاجئ في المستويات والاخفاقات ما بين الانديه. نادي الكويت قاعد يتعامل باحترافيه مع قطاع الناشئين، نادي القادسيه كذلك. باقي الانديه نايمين، وفي انديه قاعد تشتغل لتفريغ هذه اللاعبين حق انديه ثانيه. فاتمنى يعني الانديه كلها تحذو حذو نادي الكويت خاصه في المراحل السنيه. انا بس بتكلم عن نقطه بس دقيقه. شوف انا ماسك مدير فني على القطاع اللي تتكلم عنه اللي هو 13 سنه وتحت.
صدق صح كلامه. احنا عندنا اهتمام صراحه كبير، يعني عندنا لاعبين 2010 يعني عمره 4 سنوات، قاعد من هو 4 سنوات واحنا نهيئه. في اهتمام كبير من مجلس اداره نادي الكويت، نادي القادسيه كذلك، نادي العربي الحين يمكن ابو عبد الله اكيد عنده جابوا كابتن عقيل، كابتن هاني السيد، عبد العزيز عاشور شوي كان يعني شوف هو يعني لازم تدفع فلوس، نادي ما يدفع يعني. شوف العربي الحين صعد مع الكويت، القادسيه شوف القادسيه مو مثل دفع للكويت والعربي حاليا، ولكن القادسيه يحبون القادسيه، يودون عيالهم صح، يودون عيالهم في ناس واسم. نعم احنا مشكلتنا الدكتور كابتن خالد سويت الدكتور للحين معلق لأنا بسوي اسناني بروح لما خايف باكر. يمكن نرجع للمباراة اليوم، يمكن عندنا حديث عن المنتخب، عندنا حديث عن النوادي، عن المنشآت، عن الدعم المادي، هذا كلام يمكن راح ناخذه بحلقات اكثر وموسعة اكثر. لكن اليوم اللي تكلمنا عن مباراة اليوم، شفنا الفريقين، رأيك في تشكيلة الفريقين واللعب اليوم شلون كان بالنسبة لك؟ والله انا يمكن تكلمت في بدايه الحلقه انه كان مستوى صراحه مستوى وايد راقي. يعني احنا حتى اعتقد حتى نادي لاعبين الكويت جمهور الكويت هم استانسوا يعني استمتعوا، مباراه ممتعه كان صراحه. انت يعني انا من نادي الكويت صراحه مستانس، مو يعني ما زعلان، والدليل انه قاعد جنب ابو عبد الله يعني. صحيح زين، لانه صراحه يعني مستوى حلو. انت يعني تشوف هني اهداف يعني مستوى راقي، يعني الكل مستانس، ما اعتقد في احد اليوم زعلان. صح. تشكيلتين كانوا تقريبا يعني مناسبين، ولو انه يعني قلت لك انا كان تشكيله الكويت الشوط الاول هو غالب عليها تقريبا طابع اللاعبين طابع الدفاعي اكثر، لانه حاط بباله ابو نواف في باله استراتيجيه انه والله الشوط الثاني يبي يستص حماسهم بدنيا. حتى العربي المباراه الاخيره لعب خلال اسبوعين 6 مباريات، شيء مو سهل مع فرق قويه. الشوط الثاني شفنا يمكن ابو نواف غير استراتيجيته زين، وترى بغى يفوز. نعم. يعني حط 2 سجل 2 صحيح. وكرة عجب بالدقيقة 90 اللي بالهيد ولا دقيقة 90. شنو اللي غير الموازين؟ اللي غير الموازين انا اقول لك المدرب العربي لعب في اسلوب استراتيجية واحدة طول المباراة. نعم. ما غيرها، بس فقط انه يغير اماكن اللاعب، يشيل هذا يحط هذا. حلو. محمد لا، محمد في اسلوب غير في الشوط الاول. نعم. او استراتيجية غير، الشوط الثاني استراتيجية ثانية. نعم. لعب طلع شريده، نزل احمد حزام، لعب تحت المهاجمين، احنا نقول يعني ظله او رقم 9 زين. ما لعب الشوط الاول لعب 2 باس تسمع هذا، الحين لعب حزام. شاد همامي عطى الحريه اكثر، كان مقيد جهه اليمين، عطى حريه بالهجوم. نعم. يعني هاجم، لعب بريتشي، يعني خلاص يعني غير اسلوبه بالهجوم. يعني المشكله بخطه المدرب هي اللي اثرت على نادي الكويت، هذا اللي تبين يعني اي مدرب يعني تغيير يعني محمد ابراهيم. اي اكيد هذه هي مو اللاعبين او اداء اللاعبين في الملعب. هو اكيد مدرب يحط اللاعبين على حسب الاسلوب اللي يبيه هو. انا هذا اللاعب يفيدني بالاسلوب الهجومي احطه، اللاعب هذا يفيدني بالاسلوب الدفاعي احاول ان يعني احطه. بس انا اقول لك محمد ابراهيم لعب في استراتيجيتين غير عن المدرب العربي. العربي لعب واحده، لكن العربي اللي فاده اليوم مهاره اشراق وفكر اشراق واداء اشراق، يعني يمكن هذا اللي ميزه. هايل نفس الشيء كان مبدع اليوم. مدافعين العربي روحهم صراحه، جمهور العربي هو، بس انا اقول لك يمكن محمد لعب في اسلوبين غير عن المدرب العربي، طول المباراه لعب باسلوب واحد وبغى ترى يخسر بالمباراه. نعم. لكن يعني الله يوفقهم ويستاهلون العربي صراحه. يستاهل. يعني انتم مو جاي بهالموضوع هذا، ان لما اكون انا داخل في اسلوب ما توفقت فيه، لكن عدلت من نفسي الاسلوب يعني بالجيم الثاني، لكن هم ما توفقت. يعني اللياقه البدنيه حق النادي العربي لعب 6 مباريات يعني كبيره جدا، ونزلت الجيم الثاني، لكن بالاضافي العربي كان افضل بدنيا، ذهنيا حاضر، ما كان عنده اخطاء كبيره. العربي اللي ساعد، شوف عبد الرحمن كلامك صحيح. العربي ليش بالشوط الثاني مع تغيير محمد ابراهيم استراتيجيته، مثلا عطى الحريه مثل ما قال خالد حق شادي الهمامي ونزول احمد حزام وبريتشي ناحيه اليمين. العربي لاعبين نصه عبد الرحمن، انت لاعب نص وتعرف بعد تعبوا. انا قاعد اقول لك يعني محمد تراغ يعني الله يعطيه العافيه، مثل ما قال احمد شويه عمره اكبر من الباجي، هذا هم ياثر. طلع مصاب وطلع مصاب، فهني اوتوماتيكيا صار ضغط عليهم، وكثره المباريات اللي لعبوها هاي التعب بعد نزل مستواهم. هني كان مفروض مدرب العربي يسوي تبديل على اساس يوازن بخط النص، على الاقل كان ينزل مثلا
خالد اقول عفوا خلف احمد خلف ويا طلال نايف على الاقل يعمل توازن. ما سوى هذا الشيء المدرب العربي، مع تحركات لاعبين الكويت قدروا يردون حق المباراه، ومثل ما قالوا بغيبون الثالث. الشوط الاضافي ارجع انا على كلمه خالد، مهاره محمد شراق. يعني وفتشه يمكن مثلا بالجول يعني جت الكره حق محمد، ويوم سجل الهدف الثالث هني الكويت بعد خلاص بيبيعها.